اليوم حلقتنا مع do it yourself أو شيء اللي تسويه بروحك في البيت. راح نغير المفلر اللي هو بالصوت، راح نرجعه للاصلي، راح اشيله وراح نحط الاصلي بداله. طبعا هذه سبورتster 883 موديل 2013 تقريبا الى حد 2016. الموديلات كلها نفس الشيء، طريقة التركيب والفك ما راح تختلف، فخلكم ويانا وان شاء الله يعجبكم. اوكي، عشان التوضيح شلون الطريقة، احنا لازم اول شيء نشيل هاي الجارد مال الاكزوز، ونفس الشيء الثاني، وبعدين راح نفك اللي هو الهولدر هاي الجهة، هاي طبعا اللي هي تجود المفلر كامل مع الاكزوز هني. وفي تحت في 2 نت راح نشيلهم، هذه الجهة وهذه الجهة في 2 لكل واحد فيهم. طبعا نفس الشيء الثاني هني، هذا في واحد هولدر هذه الجهة، وبعدين في 2 نتس من هذه الجهة بعد راح نشيلهم، وبعدين تالي سليب ثرو، نفس الشيء تنتينهم سليب ثرو. بعد ما نغيرهم الاصلي طبعا راح يتركب اللي هو هذا، وهذا الاصلي اللي هو كليت ستان ستيل. الفينيشينج برودكت خلصناه، وخلينا المفلر
الاصلي. شكرا ويعطيكم العافية. نلقاكم في حلقة جديدة إن شاء الله من حلقات Do It Yourself. مع السلامة.